انا كنت عارفه ان جوزي سترونج. لا انا سترونج عشان جوزي. انت اللي هتتقطع حجابه عليه. ارحمك يا الله. الله احنا كتير. بحبك يا ايسو. بحبك يا ميسو. بحبك. بحبك. يلا على فكره لبس السجن الازرق احلى عليك من الابيض يا حب. بجد يا قلبه؟ بس انا حاسه يعني ان هو مدخنني شويه. بالعكس ده هياكل منك حته. طرزان؟ يا الله انت بجد شايفاني طرزان يا اسراء؟ شايفك طرزان وطباخ وطيار. ستوب. ايه اللي انت بتعمليه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ده رقص ده؟ عندك مغص؟ هما شايفني بعمل ايه يا عينيا؟ برقص بايد ومن ايدي التانية بطش التلاية؟ ودنك مع الطبلة. ودنك دي مع الطبلة. تفرح تفرحي، تزعل تزعلي. أنا مضطرة أتخذ ضد حضرتك إجراء قانوني وأخرم لك الكارنيه. ده أنا اللي هتخذ الكورس ده فوق دماغك وأخرم لك، أخرم لك كرشك ده. هاتي الواتساب بتاعك، هبعت لك على الواتساب شويه فيديوهات تتفرج عليهم قبل التمرين الجاي. لا ارجوك ما تعملش كده خالص، اصل انا جوزي راجل شرقي وغيور وما بيحبش بقى فكره المكالمات اللي ملهاش لازمه وبيعمل مشاكل بيني وبينه، وانت فاهم بقى. شرقي وغيور ده راجل متخلف واوفر جدا. لو سمحت ما اسمحلكش تتكلم كده على جوزي. لا انا مش قصدي حاجه خالص، اصل دي رياضه ما فيهاش حاجه، انا مش واخد نمره حضرتك عشان عكسك مثلا. حبه انت خرجت من السجن امتى؟ حبه ما تقوليش يا حبه بقى، قولي يا رقصه يا هزه. جيرانك مستعرين منك عشان انتي رقاصه. رقاصه؟ رقاصه ايه؟ انا فاهمه ان انا ممرضه. كفايه كليشيهات بقى، حرام عليكي بقى كفايه. حبه انا مش لاقي مكان استخبى فيه، خبيني في قلبك. بس يا اسراء روحي استخبي في اي كباريه هنا، اكيد كلهم عارفينك زي ما بتستخبوا من البوكس. ما تعيطيش. عيط بقى. ما تعيطيش عسليه بقى، انا اسف بقى خلاص.